صافا vous allez bien كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم على خير وبخير. كنرحب بكم في لاشين ديالي اللي هي نوا لايف ستايل. اي فوالا دونك جو سوي كونطونط عاد خديت هذا. مرحبا بكم مره اخرى وكنتمنى لي فيديو ديالي يكونوا عجبوكم وكنشكر الناس اللي كيدعموني ديما. دونك اليوم هاد لا فيديو غادي تكون فيديو FAQ دونك frequently asked questions. دونك هاد لا فيديو طلبوا مني الناس اللي عندي في انستغرام انني نديرها. دونك درت زعما فتحت المجال انهم يطرحوا عليا كاع الاسئله اللي عندهم ونجاوب عليها باش يتعرفوا عليا اكثر. دونك بهذه المناسبه هذه كندعيكم انكم تبعوني في انستغرام، انا غادي نخليه لكم هنا. دونك هو بحال السميه ديال اليوتيوب نوا لايف ستايل اي فوالا. دونك لي كيسيون كاملين اللي طرحوا عليا دايرهم في التليفون الاخر غادي نقراهم من التليفون. دونك حتى الا شفتوني هكا كنقرا راني كنقرا غير لي كيسيون فوالا. دونك واحد الحاجه اخرى قبل ما نبدا بغيت غير نوضح واحد القضيه، هو ان علاش اختاريت العربيه باسكو تطرح عليا هذا السؤال هذا. دونك اختاريت العربيه باش وليت كنهضر بها حتى في انستغرام واختاريتها حتى اليوتيوب من حيث الاغلبيه ديال الناس بغاو العربيه اي فوالا. من حيت شحال من مره كنت زعما كنهضر اون فرونسي في انستغرام وبزاف ديال الناس كيصيفطوا لي دي ميساج تيقولوا لي عافاك واخا تشرحي لنا هادي واخا تشرحي لنا هادي وهضر بالعربيه وهادي. دونك هادشي اللي باغيين الناس باغيين العربيه. دونك غادي نهضروا بالعربيه وحتى لي كيسيون اللي وصلوني ما وصلونيش كاملين بالعربيه، كاين اللي وصلني اون فرونسي كاين اللي وصلني اون انجلي. دونك ترجمتهم للعربيه وغنقراهم نيشان بالعربيه. دونك بلا ما نطولوا الهضره بزاف يلا نبداو لا فيديو. اول سؤال عندنا هو شنو كنيتك وعلاش اختاريتي نوال لايف ستايل؟ دونك شنو كنيتي؟ انا راه في انستغرام عاد بدلتها ديرنييرمون فاش منين درت يوتيوب دونك باش تكون نفس السميه. دونك كان انا سميتي نوال الرميدي، هذه هي كنيتي. بي اختاريت نوال لايف ستايل من حيت هادشي اللي كنبارطاجي، انا كنبارطاجي اللايف ستايل ديالي زعما كيفاش عايشه. الا عجبتني شي حاجه كنبارطاجيها، سافرت لشي بلاصه كنبارطاجيها مع الناس اللي عندي. الا شريت شي حاجه دونك هكا، الا درت شي شهيوه زويونه ولا هذا كنبارطاجي لا روسيت ديالها. دونك فوالا الحياه اليوميه، وهادشي علاش سميت لاشين وانستغرام نوا لايف ستايل من حيت هادشي اللي كنبارطاجي اون جينيرال. السؤال الثاني هو من اين مدينه انتي وعلاش راكي بين الرباط والمحمديه؟ وهذا السؤال هذا كيتطرح بزاف. انا نورمالمون من المدينه ديال الرباط، وانا بين المحمديه والرباط من حيث انا خدامه في المحمديه. دونك انا كنمشي للرباط بزاف من حيت باقيين عندي مي بارون في الرباط باقيين ساكنين تما. دونك كنغتنم هذه الفرصه هذه باش نبوسهم et je leur fais un petit coucou je vous aime. كنمشيو في الويكاند، كنمشيو في اون فوا كيكونوا عندنا لي فاكانس كنمشيو للرباط. دونك ما كان اون غات با لي زوكازيون باش نمشيو للرباط. في المحمديه كما قلت لكم الخدمه طراباخو. السؤال الثالث هو شكون اللي حسن الرباط ولا المحمديه؟ الوغ شوف، كل مدينه عندها لو شارم ديالها. الرباط مزيان والمحمديه حتى هي مزيانه، ولكن كيبقى الرباط حسن من الناحيه ديال التلوث. دونك كما كنعرفوا المحمديه فيها تلوث بزاف. دونك هادشي علاش كنفضل الرباط، لان هاد التلوث هذا فريمون خنقنا بزاف. السؤال الرابع واش مزوجه؟ وإلا كنتي مزوجه شحال ديال الوقت هذه وانتي مزوجه؟ واش عندك الدراري؟ مزوجه دابا عليا غادي نكملوا 3 سنين وحنا مزوجين. لا ما عنديش الدراري فوالا. دونك غادي ندوز للسؤال الخامس. واش ما كتفكريش يكون عندك شي كتكوت صغيور؟ love you love you too. لا ما كنفكرش هاد الساعه يكون عندي شي كتكوت صغيور. فوالا. السؤال السادس شحال عندك من عام؟ انا عندي 30 عام، عندي 30 عام فوالا. دونك عندي 30 عام و
بزاف فريمون بزاف من حيت هاد السؤال فيه جاوبت عليه في انستغرام، وبزاف فاش منين قلت عندي 30 عام عرفتي شحال وصلوني ديال لي ميساج تيقولوا لي مي فريمون ما كتبانش عليك 30 عام، ما كتبانش عندك 30 عام. مي بون سي با غراف، كتبان ولا ما كتبانش زعما سي نورمال. لاج هو هذا، ماشي كنرجعوا باللور دونك كنزيدوا لقدام فلاج. مي لو بلوز امبورطون هو انك تخلي عندك ان اسبري جون وصافي فوالا، وكتهلا في راسك اي سي تو. انا بغيت نعرف شنو كنتي دايره في الباك، وكيفاش حتى وليتي كيفاش حتى وليتي احسن استاذه ديال لونجلي. ميرسي بوكو. دونك هاد السؤال هذا كيجيني بزاف، ولكن هذا بالضبط لا بارتي الاخرى تطرح من عند واحد البنت اكرام كو جامبراس بوكو. ميرسي بوكو ما شيري. انا في الباك درت كانت ديك الساعه باقا هذيك لوبسيون ديال لونجلي، دونك درت لونجلي، خديت باك في فوالا في هاد لوبسيون هادي، ومن بعد درت فاك ديال الرباط، دونك ليسانس ايتود انجليز. ومن بعد درت ملي خديت لا ليسانس ديالي درت ان ماستر في المحمديه في بون فوالا. دونك قبل ما نجي نخدم في المحمديه كنت ديجا قريت واحد العامين في المحمديه اللي خديت فيهم الماستر ديالي في الترجمه. المهم خديت الماستر ديالي، مشيت سافرت رجعت وانا نقول مع راسي بون دابا شنو غادي نخدم. انا خديت الماستر شنو بغيت نخدم، باسكو انا فاش ملي كنت كندير لي ستاج في لا ترادكسيون في الترجمه وهذا ما كنتش كنشوف راسي انني حياتي كامله غادي نبقى خدامه كنترجم. فوالا سي سوا لا ترادكسيون سوا لانتربريتا. يعني جو مسوي دي ما غاديش نلقى راسي في هذه الخدمه، خاصني نشوف شي حاجه اخرى. بون ايفيكتيفمون فاش ملي رجعت من السفر بدا سبتمبر جو مو سوي دي غادي نجرب لونسينيومون، دونك التعليم. اي بي فوالا دونك تفاعلت لهذا لي زيكول وخدمت في واحد ليكول. اي جو مو سوي دي منين سال العام جو مو سوي دي فرانشمون جيم بيان جادور، حيت انا كنبغي نتحرك، كنبغي نهضر، كنبغي نتحرك، كنبغي فهمتي. يعني ماشي نبقى في ان بيرو خدامه، ولا حتى كاع لانتربريتاريا واخا كتخرج وهذا بون كتكون في طون بيتي كوان tu traduis de toutes les façons. اي فوالا دونك انا هي شوف الترجمه اللي بغيها زوينه، هي زوينه، ولكن مهم انا ما بغيتهاش. لقيت في التعليم لقيت فيه راحتي وعجبني، دونك قلت دابا خاصني اون فورماسيون في التعليم. دونك هداكشي اللي درت لا فورماسيون ديالي، و فوالا من بعد خدمت في المحمديه. السؤال 8 فاياش خدامه. انا عاد قلت لكم دابا خدامه في لونسينيومون في التعليم. السؤال 9 pourquoi يوتيوب. دونك pourquoi يوتيوب. alors في الاول انا زعما بور تو فو دير ما كنتش اصلا عندي حتى شي فكره على يوتيوب. ما كنتش كنتخيل راسي كاع شي نهار غادي ندير يوتيوب، ولا كنت زعما كنقول هادشي اللي بغيت ندير يوتيوب ولا نو. دونك كيفاش جاتني الفكره ديال اليوتيوب هو انا اصلا بداو كيوصلوني دي ميساج في انستغرام تيقولوا لي زعما كنشوفوك في يوتيوب غادي تكوني زعما مزيانه، غادي تعطي في يوتيوب، غادي يجي معاك يوتيوب، المهم دي تروك كوم سا. ما كرهناش نشوفوك في يوتيوب. المهم جاني ريسو كلكو ميساج بحال هكا. المهم كنقرا هاد لي ميساج كنقول وي بون يوتيوب سي با ترو مون تروك. من بعد بديت يعني بداو هذوك لي ستوري ديال انستغرام كنبغي نبارطاجي. بون سيتي الصيف والصفار وهذا كنبغي نبارطاجي لي ستوري ديال انستغرام كيما راكم عارفين فيهم 15 سكوند. دونك 15 سكوند سي با دو تو سوفيزون باش تهضر بزاف ولا باش تبارطاجي شي حاجه هكا طويله ولا هذا والو. دونك 15 سكوند دغيا كيسالي ولي ستوري كيوليو بزاف وهذا. بون ابري درت ان سونداج في انستغرام وقلت زعما شنو كيبان لكم، واش كتشوفوني في يوتيوب، واش في نظركم انني خاصني ندير يوتيوب. كانوا بزاف ديال الناس اللي قالوا لي
ديري يوتيوب شجعوني. بون ديجا في لو سونتاج جات عليا شي 90% اللي قال لي اللي شجعني على يوتيوب. اي اون بلوس كانوا كيصيفطوا لي دي ميساج بريفي زعما il confirme. Et bon voilà, donc ça m'a fait plaisir où je me suis dit je fonce. نمشيو لا كيسيون اللي موراها. شنو هما اللغات اللي في نظرك مهمين وغادي يعاونونا في المستقبل من غير الفرنسي ومن غير l'anglais. Alors, اللغات, bon, bien sûr l'anglais, مهمة. Je pense le chinois, russien, je pense, ou le japonais. كيفاش نديرو باش نتعلمو l'anglais بسهولة؟ alors كيفاش نديرو باش نتعلمو l'anglais بسهولة؟ راكم عارفين ديجا اي حاجه الا كان عندي ديك العزيمه ديال انني باغا نتعلم واحد الحاجه ولا باغا ندير واحد الحاجه، دونك هذيك لا ديتيرميناسيون الا كانت راه كلشي كيجيك ساهل. بون ماشي كلشي كيجيك ساهل، ولكن كتوجد راسك نفسيا انك كتخدم في هذيك الحاجه وكتقلب وفورنيغ دي زيفور. الا كنتي باغي راك غادي تقدر، وكاين بزاف ديال الطرق باش تتعلم لونغلي، وبيان سور بواحد شويه ديال المجهود غادي يجيك ساهل. هذا السؤال هذا ما غاديش يمكن لي نجاوب عليه في هذه لا فيديو، دونك غادي نخليه حتى نديروا ليه فيديو بوحدو باسكو غادي تولي لا فيديو طويله بزاف. وسمحوا لي السؤال اللي موراه كيقول شنو كتفضلي، واش تفرجي في لو فيلم ولا تقراي الكتاب ديالو؟ واش نتفرج في الفيلم ولا نقرا الكتاب ديالو؟ بون كاينين سي فري كو كاينين دي فيلم اللي قرات الكتاب ديالهم. انا صراحه ما كرهتش نديرهم بجوج، ما كرهتش نتفرج في الفيلم ونقرا الكتاب ديالو، من حيت من زعما دابري التجربه ديالي جو بونس كو الكتوبه كيكونوا فيهم لي ديتاي كتر. الا قريتي الكتاب ماشي بحال هو تفرجتي في لو فيلم شحال. دونك انا شنو درت، كنت كنبدا بلو فيلم، كنتفرج في لو فيلم هو الاول وعاد كنقرا الكتاب. ولكن كنلقى الكتاب بلوز انتريسون على لو فيلم. منين كيكون الوقت مزيان الا اختارينا كتاب ديال شي فيلم اللي عجبنا بزاف، وكنزيدو نتعمقوا في هذوك لي ديتاي ديال لو فيلم اترافير هذاك الكتاب. وبيان سور فاش ملي كنقراو الكتاب دونك تيعاوننا حتى في اللغه اللي كنكونوا كنقراو فيها نقراو بها هذاك الكتاب. واش كتصنتي الغاب امريكان؟ الوغ الغاب امريكان دابا زعما في هاد الايام هادو لا ما كنتصنتش لو غاب امريكان، مي سينو شحال هادي كنت كنتصنت ليه ولكن ماشي بزاف. كنت كنتصنت لجوج الامينيم و 50 سنت. صافي هادشي اللي كنت كنسمع ليه. شنو كيعجبك اكثر، شوكولا بلون ولا شوكولا نوار؟ دونك شوكولا الكحل ولا شوكولا البيض؟ بجوجهم زوينين، شوكولا البيض والكحل بجوج زوينين، ولكن كنفضل شوكولا نوار وكنفضل يكون فيه كراميل. فوالا مي سينو شوكولا بيض حتى هو زوين، ولكن ما مشيتش نقلب عليه، الا لقيتو قدامي راه غادي ناكلو، ما نقولكش لا بيان سور. فوالا دونك شنو هو اللون المفضل ديالك؟ ضحكت من حيت تفكرت صاحبتي عبله جو te fais un gros bisou. ديما كتقول لي نوال فريمون الكحل الابيض لو غري لو بيج هادو هما اللون ديالك. مي نو بلا جو te dis que je commence à changer. المهم بديت شويه كنحاول ندخل شويه ديال لي كولور هكا اللي كيفرحوا. Donc un peu de vert, de rouge, le rouge ça j'aime bien. Voilà. شنو كديري شنو هو اللون المفضل ديالك؟ سمحوا لي تلفت ليا لا كيسيون مي سي با غراف نلقاوها دابا. فوالا هادي سي لي بيزار كوم كيسيون ولكن غادي نجاوب عليها. دونك ديما في لي ستوري ديالك في انستغرام كنشوفوك غير في داركم ومع خوتك، علاش ما كنشوفوكش مع العائله ديال راجلك؟ الوغ دونك فرانشمون ما كاينش زعما علاش ما كتشوفونيش مع العائله ديال راجلي. كما قلت لكم
اون فوا كتجي العطله ولا في الاغلبيه ديال لي ويكاند كنمشيو للرباط. دونك سي نورمال انكم غادي غتشوفوني في الرباط كتر. دونك فورسيمون مع خواتاتي ومع دارنا. في العائله ديال راجلي دونك كاينه في كازا. دونك ملي كنمشيو لكازا حتى هما كنمشيو عندهم. شحال من مره صورت باغ اكزومبل الغدا ولا شي حاجه من عندهم، ولكن ما كايناش واحد لا غيزون علاش ما كتشوفوش لي ستوري تما في كازا بزاف. ما عرفتش، غير لان ما جو با ترو ديرانجي لي جون، ما غاديش ديرانجيهم بزاف هذا تصاور لي ستوري هادي بزاف. و سينو زعما صافي هادشي اللي كاين. حيت سورتو حيت ما تنكونوش بزاف بحال كيفاش كنكونوا في الرباط. دابا منين ذكرت عائله راجلي وانا عارفه انهم كيتفرجوا في لي فيديو ديالي، دونك خواتاتو ماما بغي ندير لهم ان بتي كوكو. ميرسي بوكو تنتوما على الدعم ديالكم في انستغرام و في يوتيوب. فوالا دونك غادي ندوز للسؤال الاخر. شنو كيعجبك اكثر، لي شا ولا لي شان؟ دونك شكون كيعجبك اكثر، القطيطات ولا الكليبات؟ الوغ دونك كون جيتيني هادي واحد شنقول، كون جيتيني هادي واحد العامين كنت غادي نقول لك بيان سور لي شيان هما احسن من القطوط. لان يسون بلو شالورو، كتحس بهم اكثر معاك في الدار. شحال من حاجه، هذه هي الفكره اللي كانت عندي على على لي شيان. مي سينو هادي واحد العام بدلت الراي ديالي، وكانت علاش نفسر علاش بدلته. من حيت عندنا في الجرده اللي من مور الدار كانت واحد القطه ولدات. ودونك هذيك القطه ولدات في الاخر بقاو 3 ديال الوليدات. هادوك 3 ديال الوليدات واحد النهار صبحوا كاملين مجبدين بحال هكا. وحدين جوج كانوا ميتين، وواحد هو اللي كان هكا كيطلع وتيهبط كيفركر، ومهم فيه الحاله ديال الموت. دونك اوغوزمون راجلي اللي شافهم. دونك مهم مشى عيط على السانديك، داروا ليه عتقوه، داروا ليه الحليب والحنه جو بونس. وفاش منين هذاك القطيط رجع من الموت، عرفتي فريمون ما تخيلوش شحال حنيت فيه. صافي دونك حنينا فيه، بقينا كنحاولوا نجروه لعندنا حيت ولا كيخاف بيان سور. ملي كنحاولوا نجروه عندنا كنعطيوه الماكله وكلشي. واحد المره دخلناه للدار، كان باقي صغير، دخلناه للدار وزعما بغينا نربيوه في الدار، ولكن ما بغاش يجلس معنا، ما رضاش بينا. المهم ما بغاش يجلس معنا، كان تيحاول ديما تيبقى يحاول ينقز الشرجم وهادي. دونك ما بغيناش زعما ندزو عليه انه يجلس، بغينا نخليوه على راحته. دونك خليناه في الجرده، وبيان سور بقينا كنعطيوه الماكله وكلشي. دونك تما ولاو كيعجبوني القطط. و سينو ديرنييرمون الناس اللي كيشوفوني في انستغرام غادي يكونوا شافوا انني ربيت واحد القطيطه في لو موا ديال جويي يمكن ولا جوان. دونك ربيت واحد القطيطه زيوله سميتها ليا. و فوالا دونك ولاو كيعجبوني القطط. واش ديما كتوجدي الماكله في الدار ولا كتاكلوا في الزنقه؟ الوغ شنقول لكم، دونك كناكلوا في الدار الاغلبيه ديال الوقت. في وسط من الاسبوع كناكلوا في الدار بيان سور مع الخدمه مع هذا. وعرفتي ولا ما يمكنش تاكل كل نهار في الزنقه، صافي غتموت. سينو دي فوا كنتشهاو كسيكسو نهار الجمعه كنمشيو ناكلوه. عاوتاني في الويكاند كنقدروا نخرجوا ناكلوه في الزنقه. فوالا مي سينو في وسط لا سيمين كنوجد الماكله في الدار. شنو هو لو بلا اللي كيعجبك اكثر؟ الوغ لو بلا اللي كيعجبني اكثر، انا ما عنديش ان سول بلا كيعجبني، عندي بزاف. دونك غادي نبدا باول حاجه اللحم بالبرقوق وبالمشماش. جادور بنين. كتعجبني عاوتاني الرفيفه المروزيه، دونك كتعجبني المروزيه. وكيعجبني الدجاج بالبصله والزبيب. دونك غادي تلاحظوا الاغلبيه ديال هادو زعما حلوين. كتعجبني الماكله حلوه، فيها الزبيب، فيها البصله معسله، فيها هادي جادور.
يعني عرفتي فريمون طولت. هذا هو السؤال الاخر صافي جو برومي. فين كتحلمي تمشي زعما لا ديستيناسيون دو غيف ديالي؟ دونك فين كنحلم نمشي، فين كنحلم نمشي؟ جيمغي بيان نمشي لنيوزيلاند، نيوزيلندا. اه سي تري بو كوم بيي، زوين البلاد زوينه بزاف، فيها الطبيعه زوينه وما كرهتش ما كرهتش نمشي ليها. المهم بيان سور بعيده علينا بزاف، وعلاش اللي زعما علاش ما مشيتش لها حتى دابا، من حيت ماني هاني من حيت لو بون جوست لو بيي ديال الطياره غالي بزاف و فوالا. بون بوتيتر من بعد، علاش لا. فوالا دونك لي زامي غادي نحبس هاد لا فيديو هنا. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف. الا كانوا باقيين اسئله واحده اخرين ولا ما جاوبتش على شي اسئله واحده اخرين سمحوا لي بزاف، ان شاء الله نجاوب عليهم من بعد. وكنتمنى ان تكون هاد لا فيديو عجبتكم، وما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم، تقولوا لي كيفاش جاتكم لا فيديو. الا كانوا عندكم شي اقتراحات ديال دي فيديو واحد اخرين، الا كان عندكم شي ملاحظات حتى هما خليوهم لي في لي كومونتير. وما تنساوش تابوناو لاشين وبارطاجيو لاشين ديالي مع صحابكم مع العائله اي تو. Voilà les amis, donc je vous dis à très bientôt et je vous embrasse très fort. Bye bye.